ثالثا مصطفى وهب التل. مصطفى وهب التل عرار شاعر الأردن، ولد في 25/5 من عام 1899، وهو والد حبيب الشعب وصف التل. مصطفى وهب التل من الشعراء الجدا أقوياء، من الأشخاص والشخصيات الأردنية الجدا كانت مؤثرة، كان من مناهضين الاستعمار ومن مناهضين الاحتلال البريطاني، كان من مناهضين الحركات الصهيونية. مصطفى وهب التل ولد في 25/5 وتوفى في 24/5 من عام 1949، يعني قبل عيد ميلاده بيوم واحد.